Speak English? لا. تركي؟ فقط إنجليزي. Türk, Türkçe. لا. Türkçe de alışırsınız. عربي قليلا. أنتم هنا ب ولا صحفي. صحفي. عن حياتنا. Hayatını ha. أنا أردت أن أنتم تروا إلى رسم بنتي. Sen resim mi yapıyorsun? في Resim البيت. çedik, ev çedik ya. في البيت بنتي بنتي هي بنتي. أنا أريد هو رسم ممكن في صحف رسم بنتي. Çi ne? Çi de resme çi ne? Qîza wê çi çêkirine? Dixwaze çi bike? دخترم رسمي دخترم. ليش ترسمي يعني عمان؟ 13. 13? 13, 13. 13 نعم. Yaxşıdır. نعم. Güzel. أنا فكرت ممكن أنتم تعرف عربية. Xweşik çêkirine, bêje xweşik e. Çima çêkirine? Keça wî dixwaze xwastiye çi bike? ليش بنتك رسمت الرسم هاي مشان ايش يعني؟ عن ايش؟ عن ايش تتكلم؟ هي اشتقت بلدي. تقول او تخوزهر بلدي خو يعني. اشتقت بلدي. Tacikistan, Duşanbe. نعم نعم، هذا منظرة بلدي. أنا أردت أنتم ممكن في صحف تقول هذا. You want to see it or? Dixwaze here welatê xwe ne? Welatê xwe tasvîr dike. من وين بلد؟ طاجكستان. تو أريد إرجاع في طاجيكستان. وأنت كنيا يعني اسمك؟ İsmin ne? أم ليلى. يعني. أم ليلى. شو اسمك؟ أم ليلى اسمها. انت؟ ليلى. هي بنتي كبيرة، يوجد بنتي الثانية، هذا رسم بنتي الثانية. تشاوا هات بيدري يعني. شلون اجيتوا لهون؟ Çima digirî? اسماء مو اسم بالام، الاسم كامل يعني. اسم كامل. مو ام، اسم. رانو. ها؟ رانو. رانو. رانو أبيدوفا. أبيضة. Rano Abidova. نعم، ليلى. Tacikistan. Tacikistan. Dixwazin herin malê? Dixwazin herin malê? Dixwazin herin Tacikistanê? Kapırska. ليش عم تبكي؟ يريدون العودة. ها؟ ليش عم تبكي؟ تركي لا أعرف. ليش عم لماذا تبكي؟ تبكي؟ لماذا تبكي؟ لماذا أنت تبكي؟ فقط مشتاقة لبلدها. ليس فقط. Pirsan bike. Çima digirî ye? لماذا تبكين؟ Tu dixwazî herî Tacikistanê? بدك تروحين ترجعين على طاجيكستان؟ Hikûmeta Tacikistan bila were te bigire. يقول يخلي حكومة طاجيكستان يجي ياخذكم؟ لا نعرف، لا نعرف شيء. ممكن لا نأخذ، ممكن. I don't know. انتوا بدكم حكومة طاجيكستان تجوا تاخذكم على Kazakistan, طاجيكستان؟ hikûmeta Kazakistan hat gelek hemwelatiyê xwe birin. كازاخستان أخذ، ولكن ممكن طاجيكستان لا. Ka bêje gotina min? الآن كل حياتنا اسمنا كيف terrorist ولا تريد. انتوا بدكم ترجعوا طاجيكستان ولا ما بدكم؟ انت تريدي.